مسجل محفظ mise à jour تاع السطح. هانتوما شوفوا، نضربو هنا، ضرب لي على الخصه، ضرب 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 ضرب. ولي واش هادشي نيت كاين في سيدي يوسف ولا لا؟ انت ضرب لي على الرياض كيداير سيدي يوسف من هنا، فيه 140 متر مسجل محفظ. انا هذه هي الدخلة ديالو. انا ضرب لي على الخصه. هذا راه صالون في صالون. انا ضرب لي على التريا، ضرب لي على التريا، ضرب لي على الصالون. انا هذا راه صالون في صالون. الدار ضرب لي على الخصه. انا وراه كاين هنايا فيه هاد قاع الدار وهذا سميتو هاد الصالون، فيه واحد جوج بيوت هنايا وكوزينه ودوش وطواليت. الفوق راه بلا ما نطلعو عليه غادي نقولو غير شنو فيه. ها انت الفوق، انا الفوق اسيدي كاين واحد الصالون تما ياك. ضرب ليا على ال plafond ضرب. انا كاين واحد البيت اخر تما الفوق كبير، وكاين واحد البيت اخر تما، وكاين واحد الكوزينة كبيرة. انا غنزيد واحد الشديدة من الفوق من اللي لا بغيت ندير نشدين من الفوق من على التحت، ياك الفوق خاوي. نضرب ليا على الدرجة. انا الفوق ديالو ها هو ولينا كاع طلعنا ليه. كيف قلنا هذا راه صالون ماشي من راس حتى الراس. هذاك تا هو راه بيت كبير، هاد الاخر تا هو بيت، والاخر تا هو بيت، والكوزينه والسطح راه فيه تقريبا جوج بيوتا كبار ها لتحت هما. المهم فيه 140 متر ومسجل ومحفظ. بالنسبة للثمن ما عرفتش تقول اختي مشات. قلت لك بالنسبة للثمن ما عرفتش شحال تقول. ها شحال؟ ايه تيقولوا 180. المهم هذا الرياضة كاين سيدي سواني راه قريب للمصلى، 180 قابله للتفاوض. الصلاة على النبي. والسطح راه فيها 140 متر مسجل محفوظ، ال mise à jour داخل، كلشي داخل الحيطة، وفيه كراج على برا. السلام عليكم.